والله ما طيح لك. روح تشرب الماء، لا روح حتى تخلصني. قهوة لاتاي، قهوة موس ياه، لاتاي بالنعناع، حاجة سخونة ياه. قهوة لاتاي، حاجة سخونة ياه، قهوة موس لاتاي بالنعناع. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لاباس؟ نعم عمي ابراهيم. اروح حبيبي. انا جاي. العب. ايش ها ها دبليتيت كولا كولا وانت غلق. الله يغلق عليك وكيف غلقتوا عليا شرط. ما تروحوش تلعبوا بعيد درك، راكم هربتوني المشتريه. احشموا. سبحان الله، وين ما تشرك فمك نغسل ال partie. يا فلاش صار كي نهضر انا تخسر انت. واش خسرت لحم والديك؟ راك تلعب على القهوي. لو كان جيتو تلعبوا على الحفافه نقولوا الحفافه يا سيدي اني خسرنا في اربعة وحففنا في اربعة، ومن بعد شي يصير؟ من بعد اللحية، ومن بعد هذه اللحية نتاعك، بعد اللحية فريسي مشطه، ومن بعد فريسي ومشطه هذه. روح الله يداوي حالك، روح الله يداوي حالك. لا حفف روحك. خلص خلص. انا عمي ابراهيم. كيما العادة عمي ابراهيم. ايه. بسم الله. قول له في ولا مع الحفاف. الله على بلوه مسكين. وهبهم يلعبوا على الحفافه ومع القهاوي ما لعبوش. oui يعني جاي. حقك حتى لي. لا والو عمي ابراهيم من عندي. صاحبي. قهوة لاتاي. كاو كاو سخون وبنين. حاجة سخونة ياه، قهوة لاتاي، قهوة لاتاي. يا سيدي انا جينا تقلق فينا تقلق فينا. واش؟ كيفاش هذا؟ واش هذا؟ واش؟ جبتها؟ يا لا جيب. نعطيها لك درك. bien sûr هاك. ها يا سيدي. قهوة لاتاي. شوف شوف. بابا صحة. عمي ابراهيم. صحيت. ايش ما بيك من الزواق هذا ولا؟ ثقافة انت تسميها زواق؟ ثقافة ثقافة، هذه قالت ثقافة، ندير بها غير باش نشيخ. ها؟ حتى انا الزواق تاعي راه نديرو بالجير. 120 خويا بزاف. ساعدوك ولا عجبك نساعدوك، شحال تخليهوني؟ واشن؟ عبد الحافظ ما تنساش تروح تجيب صابون. خليني ومن بعد يشوف لينا كيفاش. ساعدوك ولا عجبك اعطيني 110 ودع. دحمان دحمان. واش كاين؟ روح روح عيط الباب راهم قريب يلحقوا الضياف. ادخلي برك ادخلي. راني داخله، روح انت برك. وعلى سعدي بوه. فتيحة فتيحة. واش كاين؟ قلت لخوك روحي عيط لباباك. ايه قلت له من قبيل وقال لي رايح. روحي نغسل الطنجره اللي فوق النار وروحي عاونيني في الحوايج. ايه قولي لي يما، الضياف هادو اليوم جايين براويه. روحي نغسل النار وروحي. ما عليه ما عليه. براويه ها هي وحده. قسني كلمات ليست كالكلمات. اوف هذا باباك راح يهبلني. خالك وخالتك قريب يلحقوا وهو مازال يدومن. انا خالتي هادي مانيش فاهمه، ماشي عويدها تجي تفطر عندنا ولا راني غلطه؟ يا فتحه يا بنتي سجيك ما تزيديليش همك، هم باباك يكفيني. حبيتي تعرفي علاش عرضتهم الفطور؟ إيه علاش؟ على خاطر خالك راح يبد طاكسي لباباك باش يخدم بيها، وعلاش راني نجري؟ وخالي هذا ماشي قلتو عنده هنجر تاع ciment والياجور. هي الغافلة، باباك طناه، خالك يحب ياكل في كل طاجين. كيفاش هذا في كل طاجين؟ يحب يقول يخدم في الدولة ويخلص، ولونغار والطاكسي زيادة. إيه. شكون هذا الغول اللي عنده 3 شهريات وطنه؟ طنه باباك والقافز خالك. هذه عندك الحق فيها. بابا صح مطنه، mais خالي واش معناتها؟ trabendiste. اسمع ما تجيش تعاود هاد الكلمة، سمعت؟ خالك راح يجي يفطر معانا ويترافيكي لنا. يعني من الطاكسي لباباك يخدم بها. هيا طير عليا، طير، روح عيط لباباك غاول. Trabendiste. كاين غبرة بخيت لك. يا عم ابراهيم، تعرفني تاع غبرة انا؟ ياك انا نبيع الشمه والدخان. شوف نحطك والله هنايا، انت قاعد نعطيك الدخان من كله، دنهين مالبورو كلش، ولا تبدا تبريكولي شوية تجيب مصروف. وعلى ما تخممش على بابك انت، نهار كامل هو قاعد هنا يلعب في الدومينو، على ما تدور له الطيب قدامه وانت عم ابراهيم فهمني. هيا كمل عبد لكم ان شاء الله. هي لا ما تعرف صلاحك. هيا عرفت وش قلت لك؟ يا الروجي يا الروجي ارواح يحكم الترك يحكم صح الطبلة درك نجي. قبل ما تسقسي شوفي السلعة، شوفي السلعة كيفاه دايرة. السلعة تاع الجابون شوفي تحكمي به ما على بالك. هيا شوفي شوفي. الشيخ الشيخ راهم يعيطوا لك. راه دوك نجي راه. ها روح. ما نروحش، كدي العجوز لو ما تجيبوش غير ما تجيش. ولا نعل بوك وبوها. لعب معنا الشيخ. ما عنديش لا، هاي فاصل. نعم. هيا فاتحة بنتي كملي تبقي هاد الحوايج وانا نروح نشوف خاوتك. امل هذا لاختك وجدي طابله. واش هادو خردة؟ وهاد الكواع شكون قطعهم؟ هذا انت سيدي عليا. والله ما انايا شمسو. شمسو سيدي علي. شوف انت ولا شمسو غاولو، ارفدوا عليا هاد الخردة غاولو دوك يجوا الضياف. هيا هاك هاك ودي خالتك الكوزينة واسيهم. هيا غاولو هاك غاول غاول غاول. هاك روح روح. ماشي قلتي لي تروحي لعرس اليوم؟ لا لا انا ما نروحش. ما راكي وحدك مع اختك؟ ايه فريد لعبنا شوية جيتار على يسجيك. انا؟ ايه ولا لا لا. سبحان الله يدير باك. ايه امل واش البابين بسرعة؟ فريد يهضر مع فاطمة. فريد يعطيك الصحة ملي بعتك تشيلي الخبز هذا وين جاي؟ مسا الخير خالتي زليخة. مسا الخير، هيا ادخل. هاني جاي. ها ها وزعف علاش؟ كيفاش ما نزعفش؟ كنت راح ندير شطيط حجاج وفي خاطرك درت الطعام. ايوا علاش درنا طواش من قبل؟ كويس، قول لي يرحم بابك. ها واش من هضره عندك مع بنت الطراباندو؟ انا نكسر ثقافة. بو على الثقافة بوه. وهذه ماشي ثقافة. هذه ثقافة تاع les voyous. ارفد الخبز وروح الكوزينة صح. سيدي ابراهيم انت مليح كي درتي الطعام نحبو انا. ها جا الشيخ. واش بيه الشيخ؟ هذا وين جيت انت؟ روح وجد روحك دوك يلحقوا الضياف. هات دير la cuisine. ما تصبش البنان. لا مرة اخرى جبت لك زعلنا خير. نموت عليهم. هذه كيف؟ فتيحة فتيحة يما وشنو تاني؟ كملي حطي الكيسان والسرابت، انا نروح نوجد روحي. ما عليه ما عليه روحي. ما تنساش تطفي على الطعام. ايه. فريد واحد جي حل الباب وقيلا هما اللي جاو. اوه خالو صح فريد على سلامتك. اها واش صار لكم هذا؟ راكم كامل بالكاسكيطه. la mode la mode خالي. la mode la mode. اسلم فريد. لاباس. واش راك واش يماك؟ هذه غيبه. هاي دوك تجي. واش طبلة تاع الدخان الخليفة. عند الروجي. واش بها الكاسكيطه تاعك دايرة؟ اوكي. اسمع الحاج، رد بالك يسلبحوك ولا فهمت؟ عارفك انت غير تبدا تهيي ولا على بالك. والله غير توحشتك يا خالي. الله يسلمك يا فريد. واش راك مع الصحة؟ لا باس لا باس. لا الصحة باين في وجهك والله غير و les affaires commerce يتمشى شوية. كاش ما بقاو les affaires ولا ال commerce ولا وانت شنو راك تخدم؟ كاش ما بقات خدمة. انا تتفوق. ايه مازلنا في التفتيش. دحمان. ها وجا دحمان، ها كبر بسلامته. الله يسلمك يا خالتي. ويماك وين راهي جاية؟ كيفاش دحمان، كاش خديمه ولا؟ دحمان يسلك راسه، الله غير طاف الشاطر سوا سوا. طبعا عند الروجي يخدم الخدمة. على سلامتكم. يسلمك. واش راكي زليخة؟ واش راكي مع الصحة؟ يسلمك. واش راك سيدي؟ الله يسلمك لاباس. واش راكي؟ الله يسلمك. هذه غيبه؟ لا لا يغيبك، غبنا شوية ورانا جينا. غير الجبال اللي ما يتلاقى. ايه عندك الحق. بو ربيعة نحي حيكك. ايا ندوزو لهيك نقعدوا انا وياك. روحي. الحاج بابا راهو يصلي. اوه مازال العصر. هاو يخلف. الحمد لله يا رب. الله يقبل. واش راك سيدي بوعلام؟ الحمد لله. واش راك ربيعة؟ واش راك سي احمد؟ لاباس. مرحبا بك. الحمد لله. مرحبا بك. مرحبا بك. صح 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 صحيت صحيت صحيت. مرحبا بك. وكيفاش هذه غيبه؟ اسمح لي كنت نصلي. الله يقبل. امين امين امين. ما راك لاباس؟ غاية الحمد لله. درك هم عندك الدراري راهم كبروا ولاباس، يخدموا عليك شوية وينحيوا لك الميزيريه ان شاء الله. هادو نحيوا لي الميزيريه هادو، واحد شاد الحيط والاخر كاع النهار هو تشنن تشنن تشنن. حسب الخدمة غادي تجي تحوس عليهم، شي هما يروحوا يحوسوا على الخدمة. يا الحاج راك شافي في وقتنا حنا. يا حسرة. ها نجريو الليل ونهار نحوسوا على ديك الخبزة المحانه، وين جات نخدموا ما كاش، وماذا بينا حتى النهار ما يخلصش علينا، وما ندخلوش للدار حتى ندخلوا الخبزة ديالنا معنا. اسمح لي يا خالي، كي تهضر على الخدمة بكري ماهوش كيما درك، ماهوش كيف كيف. كيفاش؟ بكري الخدمة كانت تتلاوح وين تخبش تصيبها، اليوم والله وتبات واقف ما تلقاها. كاينه كيف كيف. علاش ماشي كيف كيف؟ كي بكري كي درك، الخدام خدام والفنيان فنيان، وبكري كانت الحالة صعيبة ماشي كيما درك. يا ارد معاه، ارد معاه. كوزينه نوض نوض كوزينه. اميتها. شفت ال qualité هادو اللي كنت نحكي لك عليهم. ايه عندك الحق. شوفي يا اختي زليخة، نعم. الا تفهموا الرجال تقولي ربي فرج عليكم، ولا واش قلت الحاج؟ سوا سوا سوا. ما نسالش خيرك يا اختي ربيعة. سي احمد شتا كنت تقول لي قبيل؟ قلت لك الشبان تاع هذا الوقت يحبوا يخدموا غير شوية ويصوروا بزاف الدراهم. لا لا كنت باغي تقول لي حاجة قبيل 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 قبيل. ايه الطاكسي، عندي طاكسي فيها compteur فيها كل شيء. الطاكسي ربحته ولا؟ لا تاع المجاهدين. عطاوها لي المجاهدين. وانت ما درتش كوارتك؟ ما قدرتش ما قدرتش. خلو انت درت الجهاد انت؟ خالك معطوب هنا. يا قلت لي نسلم ديك الخطرة. خالك معطوب قلنا، فهمت؟ تخدم الجبل يكون طايح في الجبل. خالك مجاهد. اسمع انت ما نقعدوا بالجاول. ايه درك درك. ربيعة نوضي روحي تقعدي وانا نجيب الطعام. ما عليك. بسم الله. ريح ريح. هذا وين تجيبي الطعام؟ يا كتشوفي ما عنديش واش رايدين انا. انت تغاوي. هيا انتم روحوا للبيت، روحوا روحوا. يما انا درتينا. من بعد تاكلي تشينا حنا. روحي روحي. فريد كلي من جهتك كيفو. تفضل سامي تفضل. حيت هاني ناكل هاي لاباس. حلوة حلوة هذه حلوة. ذوق ذوق ذوق. ربيعة. او قدامي الحاجة وقدامي. ذوقي هذه حلوة. ذوق. بوعلام اذا كنت شاطر وقافز راكم رايحين توليو وتعوموا في الخير. كونك هاني كونك هاني، خدام خدام. سي احمد انا عمري ما بطلت، هما اللي طردوني. ما عليناش ما عليناش. شوف الطاكسي كي يدير 20 و 30 كورسه في النهار، نحسبوا نقولوا 2000 حتى ل 4000 ولا هاي واحد 100000. المطار الا درت 4 كورسات برك ثاني تجي فيها 100000، 100 و100 هاي تعمل 200. انا عطيني غير 60000 برك في النهار والباقي راهو كامل ليك. كونك هاني سي احمد، سيارتك ولا رزقي. الحاج انا درت واحد الوريقه عند ال notaire باش يكون واضح هكذا بيناتنا، ماذا بيا تسنيها باش نوضحوا الامور هكذا كل شيء باين. وراي الورقة الحاج. هاو عندك يا اخي، درتو في مكتوبك. فريد علاش قالوا signer؟ هذه غير باش تكون الامور واضحة بيناتنا. بصح ما عنديش ستيلو انا. كاين حاضر السي الحاج. اتفضل. signer يا راجل وش بيك؟ signer بالعربية ولا بالفرنسيس؟ ايه signer برك. signer برك. إيه. والشيخ نجي نقرا لك. قرا لي، ما عنديش ثقة في سي احمد انا. كوزينه كوزينه، خف خف. عميتا. يا صاحبك. صحيت، مبروك علينا، مبروك علينا بين زوج. بلا هذاك هو الحاج الوقت. عندك الحق. وردة مساء الخير، واش راكي؟ وحشتك. جابوك قرعة إيه على حالك. بعدها اللي قد ما نقولي الدار. رحت عند بعد ما عجب سدين هذاك الصغير. لي بابا مهبول دايا. وشنو هذا؟ واش كاين؟ مساء الخير خالتي حورية. دراهم تاع سي عيسى. هات خدمناهم الصباح. هات دراهم وروح لشغلك، الله يسهل عليك. بقاي على خير صح. يلا بقاي على خير. يلا قلت لك روح لشغلك. اسمعي انت، جوزي اللي هي قدامي، ومرة أخرى ما تزيدي تحلي الباب لحتى واحدة. خلي صغاري يوصلوني وانت روح شوف ذاك الراجل هذاك يوصلك ال permis de conduire وغير توجدوا هيا نعطيك الكروس. كلك هاني. ها؟ كلك هاني. اقفز على روحك. مع السلامة. الله يخلف. روح روح. الله يخلف. الله يخلف. غير خير يا ابو علي. خلعت لي. ما كان والو والو. مختار. روح. مختار. سي عيسى وين؟ سي عيسى سي عيسى سي عيسى. هاو ما تكسرش راسك ما تكسرش راسك. سي عيسى سي عيسى سي عيسى. انا نعيط انا نعيط. راه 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 راه. راني رايح. راه سي عيسى سي عيسى. هاني جاي هاني جاي. هاي فرات. واش فرات؟ سيمان جاك. صح هو الحديد كيفاش؟ الحديد فرات الحديد ما تكسرش راسك. صح. غدوه الحديد. صح. واش رايك؟ بس الحمد لله. خير. رد بالك يا ولد رد بالك. سي عيسى اسمح لي شطنتك، راني محتاجك. خير. خصني permis. Permis؟ واش من permis؟ Permis تاع تاكسي. Permis place. ايه. با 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 وين رحت لي نتايا؟ با صعيب. ما قلتليش فريجيدير، ما قلتليش تلفزيون، ما قلتليش موتور، ما با با وين رحت لي يا جاري وين رحت؟ Permis يا عجبه permis. ندبر عليا كي ندير انا. كي دير واش حدير بال permis انت؟ نسيبي هدا لي طاكسي نخدم على روحي. دبر عليك. عرض له طوموبيلتو، عرض له الطاكسي نتاعو وتربح هيداك تهنى. يا ودي راني محتاج راني محتاج يا سي عيسى. غادي ال permis غادي شبيك يا جاري غادي. وشحال شحال؟ شحال شحال؟ 750. 750. قلت لهم بزاف. هذه رسوم الطاكسي هذه. انا قلت لهم بزاف c'est trop بزاف. وزيد ما ندير حتى حاجة معاك ما نديرش. خلصت ال planton الاول حق السكرتيره حق هذاك اللي سيدي طالع الحابط راك تعرف راك تعرف. سي عيسى لو كان نجيب لك الامانة العشية غدوه ال permis يكون عندي. 750. 750 واش باغي ندير؟ العشية تجيبهم لي للدار. وال permis صباح في الدار. وال permis يكون عندك صباح في الدار. جاري ما تخممش راني هنا. عشية في الدار. الله يعطيك الصحة. شتي يا يما شتي، مادام بنادم في الدنيا كاع ما يقطعش الياس. لازم باباك يحزم على روحو يقفز، الدعوة ماشي سهلة. يما فريد على ما يعاونوش، ياك عنده ال permis وراه فارغ شغل. كيفاش؟ ايه فريد نمدوا له طوموبيل تاع 80 مليون لعب بها. علاش لا لا؟ روحي روحي صح. يما شتي هذاك كان ضربه حطه يا يما. شهي هذاك خالك القافز ماشي كيما باباك. دراهم يا يما دراهم. 60,000 في النهار والله ماناش عارف من راح نجيبوهم. يا خليك فهمني، نربح 200,000 نعطي 60 تبقى لي 140، شكون كيفي؟ 140,000. ايه والله غتخدم الليل والنهار، نهار والليل، الليل والنهار، ما تصورهم. ما فهمتش ما فهمتش. وسلاكه كيفاش؟ شوف انا خممت نخدموا فيه زوج، انت في النهار وانا في الليل. كيفاش انت تخدم في الليل وانا في النهار؟ نقول لك راه doublure تسمى. doublure ها. خالك طاح سلم في الليل، صباح مشاهده تاوه تاكسي، انت دوبليني في الليل، الصباح خالك يكري الناس سكنه في السكاجي، شامبرا. تالي سنيت. ها هي تاع سنية برك، سنية ريحي ريحي. شفت يا الشيخ، ربي ما فيه غير الخير، دوك يلزمك تقفز وتكل على الله. ها سني سني، تعال. جاب لي ربي ماكش معول تخدم ياك، دير كيما بكري، تبدا الصباح تبطل العشية. هذه ما يفهمها والو، هذه راحي راحي الكوزينة طيبين القهوة ولا شو دير، راحي. فتحة ريحي ريحي. كنت نقول لبابا هو يخدم في النهار وانا نخدم في الليل، تسمى كاع باش نعاون. واش تخمم؟ حتى بابا فريد يقدر يعاونك، ياك يعرف يسوق. ها ال carte grise خليها لك. ها الصح ها الصح، وانت مصباح الليل والنهار الليل، ها الصح. باش تخلص l'assurance تاع الطوموبيل. انا نخلصها باش؟ دوك اللي طمعت تخلص لك l'essence بنوات 140,000 نخلص كل شيء انا. علي سنيت. الشيخ ما تسمعلوش هذاك، راه حاب يديك الحراش. ما عندك بابا، خدم خدم على روحك، والله تخدم ليه غير تولي انت المعلم عند روحك. يحفظك. وخالك يقعد يخدم عنده. ايه علاش لا لا؟ ولا وجو ما عجبك الحال ولا وانا علاه يا تخصني. انا نروح ندير الحسابات مع الروجي هذاك. هيا تحاسب. تحاسب؟ وراك شوف فيا قاعد نحسب السلعة اللي خليتها عند الروجي، ونسيت السلعة اللي هنا نزيد نهبطها دركا. قبيلة وشكون دخل روحك مع الشيخ تقول الحراش؟ خاطي خاطي 25 باش تلقى وجهي. واش ما يلقى وجهي؟ حاكم. لا لا حاكم واحد باكية بيوضه ويحوس عليك. شوف ما تزيدش تدخل روحك في القهوجي. غادي نتحاسبوا ان شاء الله. واش هاد الصداع هذا؟ اقفل التلفزيون. Pas difficile. قول لي بصح بو علام شرا مرسيدس. مرسيدس مرسيدس طوموبيل بالطبطبه كاملة مرسيدس، لكن سيبو كراها له هذاك خلينا. وانت وين على بالك باللي مطبطبه؟ شفتها؟ شفتها bien sûr شفتها. كنت في جالية طلب لي permis place ولعب له واحد اللعبة يا لالا، واش نقول لك 700,000 déjà هادو هرب عندي ومازال الخير قدام. نسيبو ماشي قالوا حاج و un traité ولا؟ لا لا حاج حاج وحاج ثلاث مرات بصح مازال يترافيكي. انت واش خدمتك؟ تدعيناش ما تدعيناش يرحم والديك. ها كانوا بالدعايه انا تاجر. طب نوض هاي شو ذاك الهم هذا؟ خير نوض نوض هاي نوض عليك نوضي قلت لك نوضي نوضي نوضوا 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 وجه سيدو نوضوا. c'est bon je suis تاجر grand تاجر. هاك شنو هذا؟ جابها لك المختار. وقتاش جابها؟ العشية. ويرحم والديك قول له ما يزيدش يجيني لهنا للدار، الا يسحقك يحوس عليك برا. علاش؟ واش ما قال لك ولا؟ ما قال لي والو، بصح ما يجيش لهنا يدوخ لي البنات. مختار مختار صباح الخير فتيحة. صباح الخير. جبت لي قلت لك؟ شوفي الصباح كنت معاه قال لي العشية في الليل نجيبهم لك، بصح غدوه الصباح غير نجي نجيبهم لك. غدوه ما تكسريش راسك، تكل عليا. سلامه. تكل عليك. اسمع يا سيدي، السلعة والحسابات هنا ماشي في الدار. سي عيسى انا قلت ما نشقيكش. انا شقيني. شقي الناس. ما فيها والو نجيك. جينا نحاسبك في داركم. البورو. شتي باش؟ البورو. اصبر اصبر رد بالك. ما تكسرش راسك. ما تقوليش ما تكسرش راسك، رد بالك وخلاص. حساب العشية. العشية العشية الحساب. العشية الحساب في الدار. اش هذا؟ يخايل على روحه. زيدوا شكون يزيد خبز وزبده؟ انايا. هاك اعطي خوك. خفوا روحكم خاطر الحالة. واش مازال ما كملتوش قهوتكم؟ الحالة نسيت. امان قفزي شوية. هيا نوضوا خفوا خفوا. شمسو خف ولا نخلوك؟ هيا خفي. جرو جرو راح الحال عليكم جرو. هيا يلا يلا. شوف القفله راهي معوجة. سقم سقم. انت ما نوضتينيش، قلت لك نوضيني على 7 تاع الصباح. لا لا نوضتك، الدراري ناضوا راحوا للمسجد وانت ما هنا. هيا غاول الراجل ما يستناكش. هاك شباب هاك شباب. هيا هيا. ايه هاك شباب. خلينا الله الراجل ما تعرف هيا خفوا. شمس الدين ازرب. باباك ورا. الفوق هذوك يجي. صح صح. روح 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 على الحال ولادي روح. هاي الحفاف انا جرنا له الكرسي شوف. هاكس كثر خيرك. ابراهيم ابراهيم. وش كاين مع صباح ربي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ول نهضر على تصورك برك. واش بك تكسر في راسك؟ لما راك تعلق فيها؟ يا ودي هادو مانيش نخدمهم ليك نتايا، انا نخدمهم للجيل الجديد باش ما يخرجوش بهايم كيما نتايا. حرامات يا سي ابراهيم. شو يقدر يرحم والديك؟ لا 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 لا، قلت انا لو كانت تبدا من المختار ترافينديست يبيعوا معاك شو باش ما تربح مسيرة على روحك. لو كان انت تلم ال matériel ديالك كامل وتعطيهم يبيعوهم لك trabendo وتقلبها هذه قهوة وتضل دوم النهار كامل وانت تدخل يجي خير؟ خلاص خلاص ما قلناش يا سيدي، الله يعاونك. خير بوالا. خير خير. اروح. واش بيك؟ راني جاي واش؟ سي عيسى وين؟ ايه سناك صباح وراح. صباح ما يرقدش هذا ولا؟ وين نوض الفجر هو؟ غير يجي يقول له راني عند سي ابراهيم. ايه عند سي ابراهيم. ما تنساش. ما ننساش. روح. واش سي ابراهيم؟ ها بلام. صح. السلامة. واش غير خير؟ لا غير خير سيدك باش دير لي صورة هنا باش نعلقها في الدار. واحدة أخرى صغيرة باش نعلقها في ال permis. تاع الدار نقدر نديرها لك، تاع ال permis خاطيني. معليش معليش. موافق؟ موافق. يا مرة. انت مرة راسك كذا هكذا ريح كيما راه. voilà يا قلنا ما تحركش. صور برك ما. يا بوعلام اخدم على روحك. ريح. الراجل الراجل كل وطن بركة ازرب. ولا خبينا هذا. هو كان يحوس عليك سي بوعلام. ولا ايه سي ابراهيم. عيط عيط. صح عمي عيسى. سي بوعلام سي بوعلام هاوسك سي عيسى هاوسك. أنا شايك أنا شايك. صح. اسمح لي اسمح لي اسمح لي جبت لك. وش تحرك في الدار؟ ها ها ها. l'affaire تاعك تهردت. كيفاش تتهرد؟ اللي كنت تاكل عليه بدلوه. الجديد قال لك لازم 200,000 فرنك زيادة. 200,000؟ فاتتهم من 750 يسمى رانا نحكي المليون دروك. شوفوا كان شي قليل زيد من عندي 200000 بزاف بزاف. وكيش لك هذا وكيش لك هذا؟ عرفت كيفاش؟ قلت لك دراهمك وسيدي examen وفرات. لا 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 سيس لا. شوف لو كان وجدت هذا ال 200 هذه هذا ال permis يكون عندي ولا لا؟ D'accord. شطار شطار. شيخ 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 تعم. Et qu'elle a aimé. Un fromage blanc léger, onctueux, c'est câlin. Yoplait, origine le lait. Tu vas voir là-bas, il y a plein de poissons. شد عقل يا قدامكم الحبس بات ال parabole ديروا الداير. Bon goût de chocolat, avec des vitamines et du phosphore pour donner la pêche. واش راكي تشوفي؟ دايما كيف كيف، ما تشوفوش ما تشوفوش، ها ما شفناش. كيفاش راكي تخزري فيا درت؟ وكي ما نشوفوش ال parabole وعلاش درتها؟ درتها شوف الخبار. ولا احنا ما نعرفوش نشوفوا الخبار. قلت لي ديري ال politique. لا لا ما نديروش ال politique، ديرها وحدك انت. ديري ال politique ولا الفوق راح ديري ال politique. ها وشنو هذا؟ جابهم لك بوعلام. ايه هاولك احسب دراهمك ودير ال politique وحدك وشوف ال parabole وحدك. راح ديري حزب انت وخيرا. يما يما هايليك. محمد مساء الخير يا وليدي. ما قبيل وانا نستنى فيك راك محلول. راني محلول تفضل غادي تجوني. واش نديرو فيها تحويره كبيرة اليوم؟ هي هذه حافلة هذه. دوره صغيرة برك. صغيرة برك. تحت ال capot كان. واش راك داير هنا والطابله؟ عند الروجي. مازال مع الروجي؟ عساس برك. شوف والله تكملها انت غير تربح، والله نطيرك ونحطوه في راسك. ما يعرفش بيه، يعرف غير يعس، غير نحوسو. حوسو حوسو حوسو. واش الشيخ؟ حويسه مالك؟ اسمع ما تعرفناش غير روح بالعقل. ديري الحزام تاعك. بصح انا بحزمه. معليش الحي خليني عندي الحزام انايا. صح. او دير contrôle. شكون؟ ال contrôleur. ها؟ هاني جاي. روح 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 روح. خير يا احمد. وش هذا؟ طاكسي هذه ولا بديتها طوبيس؟ لا هي توحشت اختي، باغي نشوف اختي المسكينة. اختك مشغولة اختك. هيا نسلهم نسلهم. هيا انزلوا انزلوا. انزلوا. انا حبطنا. دابا علاه انت علاه؟ من بعد نحكي لك. هاتي دك. خلص خلص. هيا قال لها انا روح تروح تخدم، هيا روح صور خبزتك. على خير سي احمد. الله يعطيك الصحة يا خالد، والله انت اللي تقدر له من الصباح وانا معاه. يا الشيخ يا الشيخ ما يحبش يفهم. اسمع انت روح استكلف بالدخان وشمه تاعك. خالو ياك انا وياك راسه وحده. وليدو. خلونا نخدموا يرحم والديك، واش تريح لي هنايا؟ علي. وين تريح؟ على كل حال نزقوا معكم، واش نديروا؟ كيف نديروا معكم؟ تاكسي. ولا قال حيدر عمي الحاج. السلامة. بالواد. بالعقل بالعقل. حيدر عمي. وين ماشية؟ وين؟ بالواد. لا مشي طريقي، وانتي وين؟ حيدر عمي. لا مشي طريقي. ما تروحش. لا الحاج مين ماشي؟ لوساندي؟ الحاجة معاك؟ هيا طلعوا طريقي. بالواد. يا ودي انا كنبغي بالواحد قانوني منها. شتي شبعوا دراهم. روح لا يعطيك مكانة ان شاء الله، ان شاء الله يجيبها لك. ما تقلقوش كاين طاكسيات وكيجيو. واش ما كاينش لعبوا؟ راك عارف الله غالب. زويخة. تعرف شحال صورت اليوم مع 5 تاع المشترية؟ شحال؟ 300 دينار. 30,000. 30,000 وهذا ما خدمتش نهار كامل. ساعتين برك. ولو كان تخدم من الصباح لليل. ايه حصلها 150 180,000 ولا اكثر كاع. نوم يا الحاج. تعرف بالنسبة لخالي النهار تبقى منك 60,000 مخيطة. اسمع انت، لا شوية بهذاك الدخان تاعك والشمه، فهمت؟ ما تتبدا على خالك هو ماشي طالب عندي كيما انت. شكون خالي؟ والله دخل المحل ديالو ولا غير الدوخ. انا والله ما نبان قدامه، سقسي العمل. خالي سير غير امك وبيك اللي ما تصيبهمش عنده. هذاك راه لا لحقت ما تلتمعش خير. نعم. اسمع، لو كان جيتو بدي انت وخوك راكم دار راكم طوموبيلات كي الناس تكاليتي كي دايرة. اسمع خلي بالك tranquille، اتعشى ولا ما حبيتش تتعشى روح لبيتك. واش قلت له؟ انا من قبل ما طلبنيش ما طلبنيش. ولو كان تخدم في النهار وفي الليل. اسمع ما نركضش نضل ندور انا. هصلي على النبي. يا نوضي نوضي نوضي. انا نقول هذيك المخلوقه لو كان لا جبتها معنا نحطوها في طريقنا. لا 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 حبيبي، انا نحترم القانون. انا المستند اللي يركب عندي السيارة اللي نتاعو حتى اللي ينزل. سيدي اسمح لنا بطينا عليك شوية. 200 سيد علي. اش قال لي دحمن؟ خرجة. دحمن واش كاين؟ دراهم اللي البارحة. دراهم تكلمت عليهم البارح. دراهم نتاع خالك. دراهم خالي. سيدي علي. اروح. هاك اعطيهم له. دراهم فريد يا الشيخ. دراهم الفرينة. الفريد. هات 300,000. استنى نزيدك شوية. خلينا من هذا. 300,000 10 ايام تعمل 600,000. إيه من على يومين ولا ثلاثة راني نكمل لك الباقي. لا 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 لا، الكارت اللي سنيت راهو عند البوغاطو، والبوغاطو ما يستعرف بوالو، يسيزي برك. غدوه يلزم لك تجيب لي 300 واحد اخرين. ها ولا دبر راسك. انا قلت لك لو كان مشي مجيف يجي عندنا غدوه نكملوا لك الباقي ان شاء الله. غدوه ان شاء الله. صح. سدي قهوة لخالك. لا لا صح عليك، على بالك الحالي قبيل. خالي تحب نجيب لك لاتاي بالنعناع؟ لا لا بنتي لا، انا راني رايح. نجي معاك يا احمد استنى. تتبع في خوك انت ها؟ ترى بندو. لا لا يا خالو، احنا نديرو تجارة. تجارة تجارة بلاصتك التجارة هذه. فيها دايما عضو كلبي. لا لا عضو باباك. تراباندو تراباندو هو كبير لي trabandiste. هيا سكتنا او داير راس باباك في الفينكا ما تزيدوش انت. هو علاه يقول لي trabandiste؟ علاه؟ عنده الحق وانت ماشي trabandiste. تبقى تفهم معاك هاك هنا. شوف يا سيدي راني في ودنك. سي احمد راك في بالي. شوف شوف بوعلام، شوف راهي بروسي نسيبو يوم. ما عليناش، لاش من جهة راك رايح؟ مانيش رايح منه، لا من جهتك راني ندي واحد المشتري لباب الواد. دوك نخدمو ولا ما نخدموش؟ اسمع، غدوه راني نستناك، بالك ما تجيبش الدراهم ما. صح، كاع ما تخممش يا احمد، ما تخممش. السلامة السلامة. والله ما ركبوا الحلوف. اسمع، تقعد بلا ما تزغد ولا نوض روح فيها. سي ابراهيم، نقول لك صح صح، ها؟ انا تصور عندي حبيت نربحك خبيزه برك. خبيزه في عينك ان شاء الله. صار عندك تصور؟ ايه عندي، ايه. إيه ما ربطت فيه خير. قلت لك نوض، هيا. هاني رايح. ايه. اسمع. طريق نسيم والشمة، وهادو في تاع المالبورو. هذيك انت بالعقل. استنى بالعقل. والله يا فريد يا خويا وتعطيني نبيع لك غير نبيع لك خير منه. وقيلا راح عليتم يا. هيا انت قلبي وجهك علينا دوكا. غير تداوس، هذا باش تعرف تواسي. اسمع اسمع، هنا كان غير 5 باكيات، وراه الاخر. الاخر كيفتو. هاتي حسب لي قهوة بنتي. انا وجدتها لك كيما هي. بو والله مش لا عزيز يا ستيف ماكويت كيف لي مالبورو، ها؟ كانت كيف هوبر يا ربي. ولا غير طيح بهم، جيب لنا. ليش ما عنديش منين راح نطيح لك انا بهم؟ منين انا راح نطيح لك؟ ليش انا؟ ما كانش يا خويا، والله ما كان. نحيهم لي من الشعر. والله زيد تعاود تشوف تمس الكار وتحطي معاهم. إيه. واش بك تجي في خوك؟ هاي نتكلم معاك، واش بك تجي في خوك؟ قالوا يا شيخ رانا نعلمو في ال commerce. Commerce. اللي يلعب خو ال commerce يجيفو. تجارة. على سلامتك الشيخ. خير. نعم. رفد قشكور عليه رفد. واش بيفع خوك؟ فلوس؟ كيف les paquets مالبورو؟ 10000. وعلى مالبورو بغيت تجيفو، ها؟ قول انا نعطيك 10000. الشيخ راني نربيك فيه ال métier. خوك هذاك، خوك. احمد، واش كاين بيناتكم؟ كاين والو، بيناتنا حسابات برك. ما عندك كيما، كي العادة على الشمة والدخان. قول لي، ما تنجمش تسلف لي 100000 ولا 200000؟ منين؟ خالك راه مجيفني باغي يدفعنا للشرح. منين تجيبهم لي؟ واش انت يا الشيخ؟ هذا سلفهم لي مراد غير باش نتاجر، غدوه ردهم له. دخان وشمة عندك انت تجارة. هذيك سرقه. شفت الشيخ لو كان سلفت لنا الطاكسي نتاعك قبل ما تقدم نديروا بها كورسات للمروك ونجيبوا السلعة نبيعوها والله ترجع مليونير. واش قلت؟ اغلق اغلق. عنده الحق، اسكت. قلت لك سرقه. او نشري الدخان عن بيع انا سراق عليه تما. مالا انت كان راك سراق، راك تدي المشتريات تاع الحافلات. انا نخلص les impôts، انت لا. عاود عاود. نخلص les impôts، نحترم القانون. سلف لي ولا لا؟ لا ماكش باغي تسلف لي، ها؟ اما لا دبر على روحك، روح دبر على فطورك. اوين ولا حبس الخدمة، شكون راه يوكل في هاد الدار؟ الشيخ عنده الحق فريد، لازمك تتبدل على حساب الوقت. شوف جارك عيسى عنده طاكسي كاريه، طابله تاع ترابندو في الروتشا، والاخرى عند المختار، ويزيد يخدم مع هذوك اللي يجيبوا الحوايج من فرنسا، ياك، ومن الولاية يجيب البالميات مدرحين يبيعهم. كاش نهار شفتو راح للحبس، وحتى مرتو تبيع وتشري. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة على جوز. سمعتي كيف تعرفي كل هاد الشيء وعمرك ما خرجتي من الدار؟ ولا شيخ الناس كاملة على بالهم غير انت. او شمس الدين. شمس عندك عيسى واش يخدم؟ ترابندو. ترابندو. واش باع لك ديك الخطرة؟ كاسكيطة. الله يلعن والديك ووالدين امك. روح روح. شيخ ما تقلقش ما تقلقش، دوك نفهمك. انت نية وتحترم القانون بزاف، وليدكم هكذا 60000 هذوك باش ترضوا من خالي والله ما تقدر لهم. اما راك باغي تدفعني نسرق انت؟ نبغي لك هذاك انايا. اسمع، تحب تخدم بهذا الطاكسي؟ وتجيب 200000 وتمد له 60000 تاعو. شو كيفاش دير؟ اولا عمرك ما تدي اربعة من الناس على ضربه واحدة. وإذا كان جماعة ولا فاميليا؟ يعني غير حنا ما كانش فاميليا، ما كانش فاميليا في الطاكسي، كان غير مشتريه. يما كي تجي تشوفي فريد عنده الحق، الشيخ والله ما يدبر راسو في الطاكسي. اضرب بالنح دوك تشوف. deux، شوف زوج من الناس ما ترفدهمش، رفد واحد ومن بعد واحد ومن بعد واحد ومن بعد واحد، اربع كرسات. ثالثا ادي غير كرسات البعاد، المطر، شراقه، بوزريعه، تيزي وزو، بليده، بوفاريك، اللي تحب. بوسطا والجولف ما ترفدش، l'embouteillage لهنا. هذه هي الخدمة الشيخ. سنة انت راك متحقق بلي كاع الطاكسيات يخدموا هاك. هذا هو القانون. صح، شوف سلف لي شوية دراهم. ما فهمت والو. تحب تسلف دراهم؟ شوف سي عيسى راه يسلف بصح بال pourcentage 100000 120. صح، اما حتى هو راه تاجر. هذيك تجارة؟ خسمة يا اخي. شكون؟ الجاره تحوس على شوية في العكري. رديها لي بيسني دوك انا. قلت لها ما عنديش. هاو التمر. عطية التمر. عطيلو. عطية التمر. عيسى. على بالك بلي الحوايج اللي جبتهم كامل تباعوا. يعطيك الصحة، نعرفك تسلكيها، نعرفك شاطرة، نعرفك. ولو كان تزيد تجيب لي الذهب راهم الجارات كامل يحوسوا عليه. ذهب؟ ايه. الذهب واعر الذهب، ودو عندهم الدراهم باش يشريو الذهب. وانت علاش تكسر في راسك؟ كاينين حتى اللي راهم يعاودوا له البيع. هكذا؟ صحة. شكون هذا؟ الجارة تاعي رجعت. ها ما ظنيتش. واش يماك رجعت؟ ايه واش راك تشوف فيا؟ روح جاوب. الهم هذا اللي جا. شكون جا تهضر؟ سي بوعلام جا يحوس عليك. بوعلام؟ ايا لوطو لوطو لوطو، خملو خملو خملو. شو راح تجيبي لي ديك العلاقيه تاعي وتجيبي لي غرفة الشوم. هيا هيا يا بنات نوض. هيا يلا يلا. سي بوعلام وش سي هذاك؟ سي بوعلام جوز. بابا صح صح وليدي. لا تفضل. تفضل واش راك لاباس؟ خير؟ واش الحوال؟ واش راك مع الصحة؟ الصحة لاباس رانا كيما حضرتك. واش اخبارك سعيد؟ واش نقول لك يا خويا؟ هادو الناس برا هادو هردونا، دخلوا المدينة هردوها الترافيكات والدخلات والخرجات والسرقة واللهف اللهف اللهف. سي عيسى الناس ولاد الحلال كيما انت وانا ثاني. ما بقاوش خلاص. ما بقاوش غير الخير غير الخير والله غير الخير. ما لقيت من نبدا برك. ابدا بالاول. من الاول؟ ابدا بالاول. خصني 300000. حلال حلال حلال. شقول بلاد بيقطع. واش تقطع سي؟ الدخان. الدخان. قالوا لي عندك طاكسي، عندك مرسيدس، وراك تخدم، لاباس عليك. مرسيدس برك يا سي عيسى، والبداية صعيبة على بالك. شوف يا سي بوعلام، كان عندي فكرة نخرجك من الميزانية. عندك طاكسي يطلعوا فيها الناس، شيوخ، عجايز، دراري، نساء. انا عندي سلعه للبيع، نعطيها لك بيعها في الطاكسي تاعك. كيف نبيع السلعة في الطاكسي؟ واش تخمم؟ والقانون سي عيسى كي نديرو؟ كلش بالفاكتوره، كلش بالفاكتوره. لا لا بالفاكتوره راني موافق موافق. والفايده باينة. بارك الله فيك. يعطيك الصحة. والخشيشات وين؟ غدوه بعثهم لك مع الولد. الله يعطيك الصحة. صحيت. فرات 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 فرات. هاي. والامانة؟ الامانة غدوه مع القشاش. هاي تربح. الله يعطيك الصحة. يسلمك. السلام. يا اخي الطبايع. لا بالنعناع، اشرب واسمع المضرب يا حاجة سخونة يا لا بالنعناع، سخونة. هبلة. صباح الخير سي فؤاد. واش راك لاباس؟ لاباس. ما سحقيت ولا انا هنا؟ لا لا. قول لي معلمك هذا يجي ولا ما يجيش؟ سي عيسى. ايه السي عيسى ولا وليه من الصباح نحوسوا عليه ما لقيناش حنا، و déjà السي عيسى ماهوش. يا الحباب، شكون هذاك اللي يهضر مع المختار؟ على ما تعرفوش والله يا اخي، شكون رايح هذاك تاع الفوق اللي يجيب السلعة سي عيسى. ايه زعما ولا عمر المختار. خلاص العب العب. قول لي الطاكسي هذاك خدام؟ يخدم، تحب نعيطوا نعيطوا. هذا بيك، والتليفون هذا يمشي؟ ما يمشيش، كسروا نهار كامل وما هي. هاو هذاك الحفاف اللي قاعد يلعب الدومين. هذاك هو عنده تليفون. روح. صح. اغلق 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 اغلق. السلام عليكم. وعليكم السلام. قول لي نجيبو نعملوا تليفون عندك؟ تليفون؟ نعم. هو خاصك ما يمشيش، خاصك. صح. سلمك. ها؟ يا العب. الحمام مش انتم على روحكم ولا كيف؟ علاه واش كاين؟ يا والسيد عاوز على طاكسي، راه عيط لبابك، روح. طاكسي. شمس الدين. واش كاين؟ شمس الدين راه عيط لبابا. وينك تشوف شمس الدين؟ قلت لك ادخل، راه عيط لبابا. لاقل لاقل. لصقوا. ها؟ لصقوا هنايا لصقوا. اسمع درك انت طلعت فيك عيط يا بابا. روح دابا بلاصة خدم على روحك. ايوا طير هذه درك نحي الطابله تاع الدخان وندير فيها الطابله كيما انت وروح شكي. صار نشكي صح يا شيخ. شيخ ارواح ارواح. شكاين؟ راه عندك مشتري في الطاكسي. وين راه؟ هذاك اللي واقف ليك. والفاليزه؟ والفاليزه نعميه. روح حوس على طاكسي. نعم طاكسي ليك. معلوم. راك libre. تفضل تفضل. وين الكمام؟ حضرة. بسم الله حضرة. اسمح لي قبل ما نقلعوا اسمك الله؟ سي فؤاد. سي فؤاد الله يبارك الله يبارك. قول لي سي فؤاد، عندي واحد القشيشات نتاع الاطفال وتاع النساء، شفتك انت ناس ملاح تديهم داخل من واحد اخر. شوف شوف قبل عينك هي ميزانك ورد لي خبر هاك. هذه وقيله جبالك سي عيسى. تعرف سي عيسى؟ نعم انا اللي نجيب له السلعة هذه. انت اللي تجيب السلعة لسي عيسى اللي بديت نفهم. شوف ولا كنت موافق عندي خدمة نطلبها منك. تدري الاولاد مع الصباح يقراو وترجعهم على عشية. ونعطيك 200,000 في الشهر. دينار نديهم الصباح ونروح نخدم ونرجعهم العشية. ونعطيك 2000 دينار في الشهر. وافقت وافق. ايوا شوف انا وسي عيسى ثقة شوية. سي عيسى لا قلت انا السلعة اللي كنت نجيبها له ليه تستفيد منها نتايا، وعندك فريجيدير، كاين cuisinière، كاين machine à laver، كاين تلفزيونات، كاين حتى الطيارات. لا طيارات لا انا كي نطلع فيهم ندوخ. لا شوف مالا وصلني الحضرة، تعرف العنوان تاع الدار، هكذا صباح توكل على الله. ما يكون غير خاطرك. حضره بسم الله. ترى هكذا انا جاي يا عمي ابراهيم. هو لا والله قال حلو. اغلق. خلاص واش نديرو معاك ندافع؟ ايه ولا كنا نحوسوا ليه ما كانش. انا عندي المشاريع. هاو بلا عليكم. قلت لي لوسندي؟ ايه لوسندي الحاج. صح. هاكي شوفي هاد القماش باش يعجبك. هذا تاع الزايد على الخارج. لا ومركها مشي تاعنا. ايه شحال يديروا؟ قيسي ومازال احنا نبيعو غير الحلال الحاج. رانا متفاهمين. طابله عندك. التحمل ماشي دخلها. قلت لك خلاص انت هو responsable. ايه هكذا باش نتفاهموا. فريد فريد، شوف شوف بابا كان شوف جاب السلعة روح. هيا هني شوفها طريق. ما نخدمش عند بويك انا باش نعاود. مليح عليها. ما سرش عليه. ورا ورا يا عمي وكان الشيخ جاب حاجة. يا واش نستنشق يا طلع قفة. واش جبت الشيخ؟ كوزينه. شوف شوف ولا غير ترفوا الجماعة يا روج. الو نقول لك حاجة. والله غير بداو كيما انا وانت هكا. ايه رحنا وكان نقفزوا نولوا بحالهم. لا لا بالعقل. انا بالعقل. روح روح ادخل. ايوه بالعقل بالعقل. ليه؟ عليك. الله يسلمك الله يسلمك. وسيب ولا بخير خير. خمسة في عينك. خمسة في عين الشيطان. شوف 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 الحسن شوف راح يدخل معاهم للدار. روح خدم على روحك روح. فتيحة فتيحة واش هتقربي والدقديق قدام الباب؟ روحي شوفي واشنو. ياه يما جري جري شوفي خويا فريد واش جاب. جري واش كاين؟ هيا ارفد ارفد ارفد. ما دخلوش. خلينا الكارتو تاع فريجيدير حسنا بها الداخلية. عيدك. هيا ارفد. حبوا يجيبوا الجيران يضربونا بعين ولا ولو ادخلوا وجدوا الكوزينة لهيك. ايوا ايه روح. يا سيدي خلينا ارفد ارفد. ما حطيتش على يدي. هذا ماشي ترموس تاع لا ولا تاع قهوة. طمن. يا سيدي يا يا نطيب واش هدايا واش. دني بهاد الشوكة. دخلي روحك انت انا. لا اسمع. هاك يما. ça va ça va خلي خلي. مرحبا بكم. مراد مراد اجي اجي نقول لك. واش خالتي زوليخ؟ مراد ما تقدرش دير لنا الخيط على parabole؟ خيط parabole. ايه هو تليفون اليوم ماشي لازم. ايه باش نشوفوا التلفزيون اليوم. لو ولات في الخيط تاع parabole لازم نشوف شكون؟ قاسي وقاسي لازم تخلصوه. نخلصوه. وانا شكون يخلصني؟ فريد يخلصك. فريد يخلصني. ايه تعلمني تعلمني كيفاش تمشي. شو نعلمك؟ ابدا تعلمي من دوك حتى هذاك اللي. مراد يا خويا يا مراد شوف كنت فاسينا la parabole العشية والله ما ننسى لك خيرك. خلاص ياك هضرت مع يماك. شوف هيا روحي روحي. شنو تصالي؟ واش درت؟ نبرك تظهري. واش بالك وخالتي زوليخه قالت لي ولدك تهضر معاه parabole. نهضر معاك انا ماشي مانيش دحمان. بالك هيا روح. هذا احمد اتفاهم معايا تحت. حطوا الكرتونه. ايه دوك نهبطوا دوك نهبطوا. اسمع ايه تقدر تفكر لي واحدة كيما هذه؟ تاع التلفزيون هذه. ولا تاع واش؟ راش المختار هو يدبر لك واحدة هكذا. مختار انا سحقها اليوم. إيه شوف ولا ما دبرلكش انا ناسي نجيب لك واحدة هكذا. صح صح ارفد معايا ارفد معايا الفهم. كيف هذه قادر ترفدها وحدك؟ صح مختار. صح هذا حماد. وين راح الروجي؟ راح للسبيطار عنده شغل. السبيطار؟ اه الاسطبله تاعك عندي. يعطيك الصحة. مختار. غالي حماد. ما تصيبش عندك واحدة كيما هذه؟ ندبر لك واحدة. ندبر لي. شحال؟ بصح غاليين شوية. بدي تغلي في الشربة. واش من شربة تاع كم يدير 350 هذا واش بيك؟ 350؟ 350. غاليين هذيك يا سومة. اسمع القهوة انت كل يوم تجي تخسر الخدمة هنا. روح خدم بعيد روح روح. خويا احنا كما قلنا. روح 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 هيا طير اطلق راسك هيا اطلق راسك هيا اطلق راسك. ما نزيدش نعاود لك. رايحين. البرو. ما عليه هاني جاي. اسمع من بعد اني نجيك على الصباطه. شوف كما تجيش بكري راني نغلق. اني العشية نجي. روح برك. دحمان. بصح عشية طيح بيماهم. يا ولدي روح العشية ونتفاهموا. صح. هاو جاك الروجي. الروجي هاجا. وين رحت هذا؟ السبيطار. السبيطار. هاي الطابلة. ما بعت والو. واش راح تبيع احكم؟ قهوة لا تاي. لا تاي سخون. قهوة. لا تاي. انا جينا يا سيدي. اعطيني قهوة شوف الجماعة واش يشربوا. الكريدي ما كاش. اللي حاب يشرب يخلص. هذا ما في الكريدي تاع. اخويا ما نزيدش ندير لما انا في صحاب ال domaine. يا ولا شوف واحد اخر يحفلك اللحمة. العب يا خير الحفاف، ما مانيش عليك. انا تاي ديالك هو هنا. c'est bon. لا تاي بالبوستون. ما كان لا بيستون لا والو، اللي حاب يشرب يخلص. مراد. العب روح روح روح. واش عمي ابراهيم، قهوة ولا اتاي؟ لا قهوة ولا اتاي. كيف مخبيها نشوف قهوة هنايا. غير الخير عمي ابراهيم. شوف انا قلت لك باش دير فيها واحد المديه هكا فيها الدواء شو الله يرضى عليك، وجيبوا اليوم. ها هنا ما كاش، نهبط حتى لتحت. تحت ولا فوق جيبوا برك. خلاص. الله والو عمي ابراهيم، كي نوليو نتحاسبوا. انا راقد هكذا. سبحان الله. يا زمار يا زمار فتاك. هيا مراد روح. شفت البالكون، تدخل تجيب الخيط هذاك من الثقبه اللي درناه ورد بالك من الصبغه يرحم والديك. مع راس خاطيك. واش تحمال فريتوها؟ فريناها اما اليوم نتفرجوا. مراد رد بالك على السجاد، صحة وليدي. خاطرك يا خالتي زليخة، ياك على بالك باللي انا مهندس في الفكاير هذوما. مهندس؟ روح روح جبت الخيط روح. رحمن فريدة ويسنى باش تروح تطلع معاه الفريجيدير انت ومراد. راني سمعت، روحي روحي ما روحي جيب لنا ال marteau. مالك ما تنساش روحك، خوك ويسنى. على بالي. واش خلاص مرض؟ على سلامتكم جيتو. هيا روحوا شربوا قهوتكم. كيما قلت لك التلفزيون. تروحوا تشربوا قهوتكم. هيا صحة روح. هكذا احنا marteau. ايه ساعتين ما جبتيها يما. ايه كنت نحوس عليه الدراري. حاولي التلفزيون. ما كاش لي منسى. ما قدرش انا نشوف dessin animé. ماشي دوك وليدي حتى يبرونشي واحد. نشوفوك شوية. ماشي دوك قلت لكم في الليل. فتيحه هي بنتي اديهم شربوا قهوتكم. هي ومعايا. روح. هي ومن بعد نشالو. روح الكوزينة روح روح. بلا غلا عليهم بلا غلا. مراد يا اخي اليوم نقدروا نشوفوا التلفزيون في الليل. وخلاص هو صاي. هاي صح. على شيء. حط انت هذا الواحد انا مبرونشي العشية. حط هنا. هاي يما. نعم. العشية انا مبرونشي بصح درك واحد ما يمسو. هاكي ال marteau. على خير خالتي زليخة. سلامة وليدي بسلامة. شكون يحب يزيد خبز وزبده؟ انا. نزيد لك؟ صابوسني قبل. هاك. وها هو madeleine اللي يحب يزيده. كلو باش من بعد نشعل لكم التلفزيون يا خي. تجبدي مليح يا طفله. هاني نجبد. يا ولد واش راك دير عند الباب؟ يما يما ورا بابا. واش كاين؟ واش تحب عند بابك؟ هاو توضى يصلي. ولا سيبو على ما نطلع frigidaire. Frigidaire؟ Télévision، cuisinière، واليوم فريجيدير. وهذو ربحوا في la loterie كل يوم يطلعوا حاجة. La loterie شكون ربح؟ شكون ربح؟ ما انت تحوس شكون ربح؟ هذاك اللي خرجتو من الميزيريا. ها يبقى دوك نردوا ليها دوك. انت تردوا ليها؟ ما ظنيتش. Bien sûr نردوا ليها. نردوا الميزيريا اللي كان فيها. تعرفي كيفاش؟ جيب لهنا حوايج نقيين، هاي السربيته عندك. دار connaissance مع هذاك تاع الفوق. كان يجيب لي السلعة ليا. دوك دار معاه connaissance دوك رجع يتسمى لعب لي الغولة. يلعب لك الغولة، مش طارتك انت يا خاطر. جيب لي تليفون، وراه تليفون، وري له انايا، وراه تليفون. تليفون ها قدامك تليفون. بعد بعد سولي زين. صار هكذا. افا فرصة. نرجعوا الكرافات هذايا. شوفي انا نحيدو شي مات يما هذايا. الو. الو. ليا غير يلعب لي هاد اللعبة هادي، تسمع يلعب لي الغولة هادي. الو. الو. الو واش راك؟ لاباس؟ بخير؟ واش راكم؟ بخير؟ روح روح. شوية شوية. روح. لا. باب على بالك ولا مش باب؟ راني نتسناك. يروح ولدي دوك نجي. لا بولا. لاباس عمي بولا. ريتها؟ سبحان الله درت لك خدمة. هاك تشوف. راني نشوف راني نشوف. هاني فهمتك. انا بعدك دحنا. روح من بعد تفتح من بعد من بعد. الاجتماع واش نتوما؟ كاين والو الشيخ. كاين والو، زقري يماك. يما هو يعيط لك. ها على سلامتك. سلامة. واش الشيخ؟ لا شوفي. ايه كن مهني كن مهني. هيا روح بدل حوايجك. شيخ روحوا تعشوا روحوا، هذاك من بعد هذاك امشي. خلوني قاعد عمل ريح هاك ورقة. دحمان دحمان. نعم الشيخ. الكاسكيطه اللي نهار هذه ولا؟ كنا حيها. هي راه شعلت التلفاز راه. التلفزيون. شعلته الشيخ. وين ماشي؟ راح نقعد. لا بلاصتك من. الشيخ. من؟ قال لك راح راح. هيا الشيخ ريح معايا. شفت الطبلة اللي شربت؟ والله غير الخلع نتاعك. ها؟ شحال شريتها؟ اوه الخلع نتاعك واحد 95000. نوض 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 تبع خوك نوض نوض. معايا الشيخ. نوض براسك راهي فارغة. ايه قال لك ارواح ارواح. شفت واحد الروجي. زريخة زريخة. حكاية اش بك قاعد هكذا انت؟ غلقي ولا ال rideau. صح يما. روحي تقعدي مع خالتك. هاي اسمعي نوضي من هنايا. ناقل عليها وش بيك؟ جات في وجهي. هيا نوضي نوضي. مريم من قدامي. هيا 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 اقعد اقعد. سمعت؟ شو صندوق العجب. شوف شوف ارسل. ها ها. Moi, le mien, c'est de me lancer dans les affaires. Au prix où est l'argent. منا تقدر تبدل البلدان. شوف شوف استنى. ها فرنسا. Au bœuf, au lapin, au saumon, à l'agneau. اسمعوا انتوما ما تطولوش. ها روحوا ترقدوا راك معين شوي. ما تخافش الشيخ رانا هنا. الى سعيدة الشيخ. Merci, hein, parce que sans moi, elle a laissé échapper cette coquine. Allez, allez, ma petite, va voir là-dedans, c'est j'y suis. السلام عم احمد. الله يسلمك بنتو. تاكسي. ما تعرفوني هذا خويا راك مليح. هات شوف يا وكيف. ايه occupé دائما occupé انتوما occupé occupé. قانون يا خويا نحترم القانون. واش من قانون؟ طب طب قانون قانون. راك تشوف يا اختي تقولي لهم occupé يقول لك طبطب القانون طبطب. انا نطبق القانون على بالك. ايه مالا قلنا وين؟ خارج المطار. المطار مع تما كيف كيف. Oui على بالك الكورسه هاي غلات 30000 30000. خويا دير ال compteur واش خرج نخلص. ال compteur ما يتمشاش. كي compteur يتمشى وتي كاع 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 فاسدين ما كاش البياسه. يسجيك خويا démarrer دوك نلحق ال retard. Hop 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 justement. شوف واش تقول؟ ماركة. لا لا صح اخويا ما نشريش بالدينار. انا رايحة للخارج ونشري خويا. كما تحبي. صح انا نقول لك صح والله لو جات ولا عندي خواتاتي ولا العجوز برك لو كانت في الحياة الله يرحمها والله واحد ما يمسهم. Bon خمية زعما ما لحقناش على كل حال. بسم الله. فرنسا فرنسا ولا باريس؟ لا لا باريس. باريس باريس في الليل تشوف الطاكسي واحد الشهرين شوف وين داروا الطاك منا والله الطاكسي تحقيق من باريس ما تعيا قدام باب تاعتي ديري. ما تصونيش بزاف. يرحم والديك، يعطيك الصحة. اه بلا مزية، مالا زيارة خفيفة ولا؟ 3 ايام ولا 4. لا غير ça m'arrange. علاش؟ انا قلت باش نعطيك شوية دراهم وتجيب لنا شوية سلعه. لا لا صح. نعطيك l'adresse خفيفة ماشي. لا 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 لا، كثر خيرك. نعطيك قهوتك. لا لا لا. devise. لا لا لا، صحة، انا رايحة pour des soins، une affaire بالخف ونولي، ما نطولش. الله يجيب الشفاء، بصح شوفي كي تجاو نعطيك انا. والله ما تعرفي صلاحك. زيارة خفيفة rapide والله une affaire. زاد طيبة على الكوك راح تناسب. هاي جات واحدة أخرى. الحاج هيا. اربح اربح. هاي وين هاي تفضل. وين؟ زين. يا. مالا الجزائر ها؟ اي وين؟ La Grande Poste. La Grande Poste في الوقت هذا l'embouteillage لهنا دوك. ما عليناش. ما على بالك 15000 انت 15000 هي. 30000؟ ايه عندك في مزية انايا. ساعدتك. روح اسيدي روح. والشكاير 3000 الوحدة ها؟ ايه سيدي روح روح. اي بسم الله. اتكلوا عليك الله. يتسمى ما سخنتش مليح. واش حال؟ كنتوا عمره ولا؟ قلت لي vacances. ايوا كنا نداويو. ربي يجيب الشفاء، الله يجيب الشفاء. يسلمك. بلاش خير هذو قاعد. ايوا قلت لي؟ ايوا راك تبحث فيا ولا واش؟ ماهوش دواء شيرة، واش دخلك؟ كل شيرة واش كاين؟ الله يعاونك اسيدي. تتفاصل الدنيا كاع راهي تبريكولي ماشي غير انت. سي محمد سوق وخلينا tranquille يرحم والديك. واش زعما حنا taxieurs كيما الحفافين نخدمو ونهضرو، انا ما كان. فريد جابك ربي. فاطمة ديالنا ça va؟ ça va. لاباس؟ ça va. الحمد لله. بالك اليوم بعثت لك 10 باكيات. والله تاع 5 برافو، t'es commerciale كبير ها؟ واش ça va؟ زيد لي دروك. Bien sûr نعطيك كارتوشه كامل. في غرضك باع في غرضك. اسا دوك نجيب لك دراهم ما. راح يجيب. دخل هذا الدار. علاش انت واش راك دير هنا؟ دخل هذه الدار. حتى تعطيني الفرق. يا ربي. واش راك دير هنا؟ والو. واش راك دير في داري؟ هاد واش راك دير هنا؟ عمي عيسى. عمي عيسى يعني عينيك صباح. سي عيسى راك ما دير والو في بالك ماشي. واش راك دير هنا؟ فهمني واش راك دير هنا؟ عمي الحاج دوك الحاج حجيت معاك انا الصرفه، حجيت معاك انايا الصرفه. اصلا واش ما تسلكوش انت وباباك، ما تسلكوش، نجيلكم الكرامة تبهدوبة والله يديك الهبية. يا فلا هيا صوبا ولا المرفوض ولا فاطمة ولا كي. يا سيادي يا سيادي، مسلمة مسلمين ونكتفل يا سيادي. افتحوا بيبان، افتحوا بيبانكم، افتحوا بيبانكم، خلوني نشوف، خلوني نشوف يا سيادي يا سيادي. لا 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 خلعتي لا زينة هيا. واش كاين؟ شنو هذا الهم هذا؟ انت شنو اللي هنا؟ تيشوفوا. شوف واش تشوفوا؟ زهرهم. شوفوا زهرهم. هاتي يدك هاتي يدك. مسلمة ومكتفة لكم يا سيادي، مسلمة ومكتفة لكم. سيادنا راضيين عليك، سيادنا راضيين عليك. لا بالله، شكون هذيك؟ يما. راضيين عليك يا خليقة. يما. راضيين عليك. البيبان مفتوحين، البيبان مفتوحين، مفتوحين. مسلمين ومكتفين يا سيدي، مسلمين ومكتفين، مسلمين. يماك شوافه. عندها بزاف، علاش ما على بالكش؟ مسلمين ومكتفين، مسلمين ومكتفين. هاكي معرفهم، هاكي انت معرفهم، هاتوا لي معروفي. مسلمين ومكتفين، مسلمين ومكتفين. راضيين عليك، راضيين عليك، راضيين عليك. شاشة نورك. عطوني معروفي. هاك. مسلمة مكتفة، مسلمة مكتفة. مسلمين ومكتفين، راضيين عليك، راضيين. مسلمة مكتفة. كي تكمل قولي لها راني في الصالون، ياك؟ راكي رايحة، خلي يماك تختار. هاني خليتها. تيرجوهاش. شرع سليما في تطوير. ما تخلطليش الريم مع الهوكارة. ايش خلط؟ فراد فراد. وشنو؟ بداش دير لي الطابلة كيما هذه. نهار تجيب la sixième. هذا لو كان يربح ال sixième دير له طابلة دخان، ولو كان يدي certificat d'études دير له كيوسك. انت يا واحد الحمار كورس مع يماك مع النساء وغمها. قل لي وقابل السومه. ايه 31 وراه موافق. صح، عطيني reçu signé. signé ولا شي ما وقتاش سينيتي انتيا؟ اختي تعرف ال signature نتاعي. يا وفيق بابا طرفي كاتلاك وتواسو فيهم. وعلاش؟ انا نسرقو. انت ما تدخليش روحك. هاو جاك، هاو جاك. اسمع، هذا اللي عند الباب هذا يطلب على السيمان، شكون هذا؟ هذا اللي قلتوا لي يا سلام سهلة ولا؟ هذا عاودتنا في دحمان دوك يحبط لعنده. صح، شحال قلت لك كاين هنا؟ 700. 700. وعلى 700؟ هما في الحقيقة يعملوا 900. 31 شكاره ب 30000. بصح ديت الباي تاعي حقي. خصني ما نمدهم لك. حاشا انا. trafic تاع شدرو ديال. ها؟ وتعرف يا الشيخ ديال المؤسسة هنا الرمل، ال ciment، الياجور، الحجر، ما طلقن والو. عندي هنا في الدار. الحاجة زليخة ربحي شوية هنا، ربحي. أنا مشغولة. قول لي شحال حب يزيد ciment؟ قال لي نسحق 30 شكرة زيادة، بصح نقصي له السوم. لا لا ما نقصش، لا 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 لا. صح. يسلمك. وين ماشي؟ السيد اللي قدام الباب. مول ال ciment. مول ال ciment. تفضل. صح. دحمان إلا يسحق la faïence وال carrelage قول لي. ما تنساش إلا خصو الحديد قول لي أنا ثاني. روحي ديري لنا قهوة فتيحة. روحي بنتي، روحي ديري لنا قهوة. أيوا فهميني دروك يا لالا، أنت من دخلتك هاد التجارة تاع ال ciment والياجور؟ وعلاش؟ أنا حليت حوانت، هاني نبريكولي كيما أنت. تبريكولي تبريكولي. صح، شحال دخلنا في العملية؟ شحال دخلنا؟ والله غير تضحك. اسمع، ال commerce نتاعي أنا. نتاعك أنت؟ أنا. مليح، كل واحد راه داير رايو في الدار، كل واحد راه بايع commerce. اسمع، أنت كاك تبيع في الحديد والموتورات، كاش واحد دخل روحو فيك؟ صح، أما لا تفهمتيني مليح. أولا ما كان ما دخلك، وثانيا هاد التجارة نتاع ال ciment وتاع الياجور وتاع الدخان والشمة من اليوم خلاص. الشيخ، علاش دخلني في les affaires تاعها؟ يا عنده الحق، وشنو هذه خلاص؟ يعني التجارة اللي خارجة على القانون ممنوع. شيخ أما دي اختك روحي تقعدي لها. شيخ، على حسابك انت كيفاش راح تدخلوا في القانون؟ ها؟ سهل سهل. زليخة، شكون رب العائلة؟ انت هو، وهو من بعد. أما لا القانون العائلي يقول اللي تاجر داخل وخارج البيت لازمو يخلص الغرامة. بصح انت ما راكش دار الغرامة الشيخ. ها؟ اسمع، انت ما تسقي الشيخ ما غادي تبقى لك حاجة كاع ما على بالك بها، فهمت؟ انت ويماك راكم تخلصوا الغرامة على الدخان اللي راك تبيع فيه ولا على ال ciment والياجور؟ لا، اما لا غادي نفهمكم. هي الدولة ما راهيش طايقة، ما عندهاش وقت. ولا هي بالسيارات بلا douane بالداخل والخارج، قلت انا نعاونها ولا هي مع الناس الغرامة. هذا انت راك تخلص الغرامة؟ لا لا، انتم تخلصونا اللايم اللايم. مال هذا الشيء يسمى chantage. كثار sabotage. لا لا، ماشي bandage وتغلقوا فهمكم خير، لا فهمتوا؟ اما لا، من اليوم راه عندكم 50%. شيخ، ما تحسبنيش كي العجوز انا، ما رانيش نخدم في الذهب وال ciment، من نجيب لك انا؟ ذهب. صار هكذا. اما لا، اسمع، انا نبيع الذهب بصح هو يبيع الغبرة. غبرة. La drogue. Drogue. ايه، يبيع la drogue. Drogue. الناس راهي دايخه وبغيت تدوخها. اسمع يا شيخ، هي ما تفرج بين الفارينه والبيكربونات تجي تامنها. Mais واش هذه؟ فهمني. الو، غير شوية شوية برك الشيرانه ما. ها شيرة كيف كيف 50%. اه non، ها شيخ ها. اسمع، هاي ما كان لا non، لا بابك لا شيخ لا والو، فهمت؟ عندك 50%. ما كنت تتكلم عن الديمقراطية هذه ياك؟ ها كنت تقول دي احنا حرين. اما لا، شوف، الدخان ولا الشيره ولا الشمه كيف كيف 50%، وانت كيف كيف 50%. بابا، وكان تنقص لها شوية يما خاطر يتعاون فيك. اسمعي، انت روحي خلصي الغرامة في الكوزينه، هيا نوضي نوضي. انا تاني، صح. روحي بنتي روحي. 50%. نعم صح، 50. ايه، ها بلا هذا تاعنا. هذا تاعكم في زوج. وهذا تاع من هذا؟ هذا خاطيكم هذا. أو. خاطيكم. تاعنا هذا. اه، خاطيكم هذا. جيب لي 42، اعطيني 42. انا مش 42. سيب ونام. اشتكى اشتكى. 29 30 31 32، راكي تشوفي فيهم راهم سوا سوا. محقق ما يخص والو. يا يما، هذه الخطرة الثالثة اللي راني نحسب فيهم. صح. اسمع انت، ال ciment والحديد خلاص؟ ايه، وراه طالب 31 طن زياده، بصح قال لك نهار الجمعة الشيخ. الله يبارك. هاك دراهمك. محسوبين. محسوبين محسوبين. اسمع، واش هاد الباكيات كامل؟ Costume، قميصه وصباط. مسيو بدا يرمي الدراهم الطاقة. Ah bon، نرمي الدراهم من الطاقه؟ ها عندي اجتماع مع ناس الفوق، ها ربوب المال، بغيت لي نمشي حاب انا. لا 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 لا، عندك الحق، هيا. روح ادي البيت، انا غادي نحمم ونجي. اسمع انت، روح شوف السيد اللي باغي يجيب لي 31 طن ولا يزيدني 35. 35 اخرى زياده. إيه. D'accord. اهلا اهلا، انا سعيد، مرحبا، لاباس لاباس؟ اهلا وسهلا. واش راك؟ خير. قلقتوا ها؟ جيت شوية مؤخرا. اه، زنقوا واحد زنقوا. شكون هذا يا سي عليك. واش راه يدير هنا؟ راه مشتري كما هو كما الناس اخرين مشتري، نعم. واش يشري هنا؟ مشتري، واش يشري؟ هيا نوض نوض، ها ماشي fréquentable، هيا نوض نوض، هيا على خير. Bon، ما يجيوش هادو. طب هيا قعد اكتب. طاكسي طاكسي. هيا هيا، حل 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 حل. تفضل يا سعيد. بك يا راجل هبلت؟ نحي الشغمة. واش ما قلت لك هذا؟ بوه عليا بوه. نحيت شلاغمك برد قلبك. ويا كي عرفتي على شعرك كاش ما قلت لك انا؟ انا اللي قاعدة في الدار مانيش في الزنق. اي ما تعرفش تخدم؟ اي شوية. قول لي حشمت تخرج بلا شلاغم. يا عريان انا. راه جيبي لي الصباط والفيستا راه. ما عليه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خويا من فضلك سي ابراهيم. ايه سي ابراهيم توفى الله يرحمه. الله يرحمه ويسعده. محمد هاك خلي هادو عندك الله يرحمه والديك. بصح طابلوات عند مرة. طابلوات؟ ايه مراد طابلوات تاع سي ابراهيم الله يرحمه ما على بالش وين راحوا؟ ما عند الحفاف. صح اللي طالع الفوق انا. ايه روح شوف راه مع عند الحفاف راك تشوف فيه وين راه. ذاك ال moustache هذاك هذاك هو. روح ليه. يعطيك الصحة بارك الله. لا مزية صح. السلام عليكم. وعليكم السلام. انت هو الحفاف؟ انا عليه. واش كاين هنا في الحومه؟ كل شيء راه مغلوق وما كاين حتى واحد. ام حزنين. لا سي ابراهيم الله يرحمه. الله يرحمه. justement حنا جينا نشوفوه. لاخاطش المرة اللي فاتت جينا مع القور لهنا وتفاهموا معاه باش يدوا عليه الطابلوات. الحقيقة هما تفاهموا معاه ب 20 مليون. بصح ولكن انا قلت له زيدوا 5 ملايين هكذا ولات 25 مليون. 25 مليون؟ 25 مليون. على كل حال الا ما تقدرش حنا نروحوا نشوفوا عيالو. استنى راسي استنى. الصور راهم هنا؟ راهم موجودين. وصل ادخل. هاي اروح. طيب بالعقل برك بالعقل. هذا كان عزيز عليه بزاف كان يحبه. بصح ماهوش في الحساب. كيفاش هذا ماهوش في الحساب؟ ايه ماهوش في الحساب قلت لك ما هذا ما يحبوش القوال. غرديه عندك. غرديه. يا تعرفوا انتوما؟ انا نعلمك في الحانوت وخلاص. زريقه. واش كاين؟ مازال ما تعلمتش تسقمها وحدك. ما باش تطلع الحبوبه تاعك. استنى. ها هكذا. ها هاي هاي. اسمع ما تروحش الدفينه تاع سي ابراهيم. دابا راه الدفينه انا دروك الطيارة كي ندير ايه كما جيب لي الفاليزه روح جيب لي الفاليزه. فتيحه فتيحه. هيا روش يا ياسر اسرب وراحنا رايحين يهبطوا. اسرب. ايه زعما بابا ما تنساش تروح الدفينه تاع سي ابراهيم. الدفينه كي ندير لك روحي les affaires التليفون les rendez-vous ما نقدرش بنيتي. يا بابا كيف نديرو عيب؟ شوفي يماك تروح تعزي وقولي لدحمان يروح معاهم للدفينه. يمي الله يرحمها بنيتي الله يرحمها. الله يرحمه ويوسع عليه. واش راك تواسي؟ وين راك رايح؟ راني مطبق ماكش رايح الدفينه انت وثاني. ايه oui الله يرحمه ويوسع عليه. انا ما نقدرش. ما نقدرش تعرف دخلات وخرج les affaires بزاف. شغالات. بونكا ادخل بونكا خرج بونكا ادخل بونكا خرج بونكا. وانت تروح روح. تروح الطبلة واش كيفاش نخليها سي محمد. محمد ايه سي محمد عندك confiance ولا؟ لا تخافش عليها ما عنده ما يصرى لها. خويا نخاف انا نخاف اسي نخاف. شوف شي واحد يروح في بلاصتك خلاص انا. حتى في الحسنات تحسدونا دوك انتوما. خلاص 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 اديها معاك. نبيع. لا لا يعطيك الصحة. ايه نديها معايا. انا مع سي ابراهيم نروح للدار الاخرى سمعت؟ صح. يرد بالك خاصو على خير. سلامة. الله يرحمه ويوسع عليه. الله يرحمه ويوسع عليه. شغالات كان ناس ملاح هو. ناس ملاح. شغالات ايه شغالات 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 شغالات. يا مراد مراد واش كاين؟ اجرب. انا جاي. احمد واش كاين؟ ما تبكيش، الله يرحمه الله يرحمه. اش بغيت ديرها؟ البارح كان هنا اليوم ما بقاش. دايم الله. وكاع نموت الشيخ. دايم الله. شوف قبل انت معاهم شوية هنا في الجنازة. انا ماشي. ما تحضرش الدفينه؟ لا عندي دفينه تاع ولد عمي. ولد عمي؟ وين جنازه؟ لا لا هذا ولد عمي جديد ما تعرفوش انت. جديد؟ شوف قابل انت هنا وانا نقابل لهيه. ها؟ فهمت الشيخ. روح. نتكل عليك. روح الشيخ. الله يرحمه. دايم الله. يقول لك عبد فينا اخويا. مراد مراد هكاك الريحات قول من عندي. صح. راح طب مليح. إنا لله وإنا إليه راجعون. يا دحمان اروح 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 طبق معي الطبلة اروح. واش قاعد يحكي بويا؟ ما كاين والو. وثاني ما يجيش. ها؟ روح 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 صاحبو. انا ما جيت. ما سمعتش معلم قبيلة واش قال لي؟ واش قال لي؟ قال لي تحب تريد ولا ما تضربها ضربه لنا. دحمان غولو. يا اخي معليش انا محمد. محمد انت ما تجيش. راك سمعت معلم بودك يا خويا دحمان. كيما سي عيسى على بالك واش قال لي؟ واش قال لك؟ قال لي شوف واحد يروح في بلاصتك. معلم محمد صح مختار. هيا هيا. صح صح الله يرحمه. الجنة. لا اله الا الله. الجنة. وراس امك. بسم الله بسم الله. لا اله الا الله رسول الله. دور الجنة. احمد وراح غاشي غاشي ما صارش بينا المختار، رانا غير حنا هنا. حباب ربي وراح. حفيظ يا حفيظ يا حباب ربي يا حباب ربي وين راكم؟ على منك تحوس؟ على حباب ربي. ما يسكنش لهنا يا روح. هيا شفت يا وقال لك ما يسكنش هنا. رفد رفده مختار. هاي هاي الحفاف انت ما تجيش. انا جاي انا جاي انا جاي انا جاي انا جاي. اسمع. شكون هذوك اللي داو الطابلوات تاع سي ابراهيم؟ هذوك كور. اذا سي ابراهيم حي فاهم معاهم باعهم لهم. اسمع هذه هي. انت ما راكش تلعب في اليوم باش المخلوقه هذه. انا نلعب اليوم باش. انا نعرف. عطاو لي 5 ملايين هم هنا. واش هادو 5 ملايين؟ طابلوات تاع سي ابراهيم باتهم 5 ملايين. سبحان الله يكذب والله. راك sûr؟ هم هنا واجدين. دوك نعطيهم لك بدهم المخلوقه. لا لا خلي لهم بعد. نولوا من الجنازة طيح بهم. صح صح صح. لا روح مراد روح. انا غير ملي عايد يديرك الصوار دغري. لا ما تخممش ما تخممش ما تخممش. اي اي بالعقل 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 بالعقل. لا اله الا الله محمد رسول الله. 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 عيسى. بابا بابا بابا. حضرات المتصلين على شركة الخطوط الجوية الجزائرية والمتوجهين إلى فرانكفورت على رحلة 2070. أرجو منكم أن تتقدموا إلى الركوب. Passagers étrangers à destination de Francfort sur vol 2070. Veuillez vous présenter la parcours.